لا إله إلا الله لا إله إلا الله Never miss an update. والتصقت بها سيارة بيك أب وسيارة فورد من نوع فورد. يقول وقفت أسير لكي أنقذ أحد من هؤلاء، وجدت صاحب البيك أب رجل ما شاء الله ملتحي وسمات الصلاح ويكبر ويهلل ويستغفر ويقول أنا اتركني الآن، اذهب إلى صاحب الفورد. ووجدت صاحب الفورد فيه رجل وامرأة. فحاولت أن أفتح باب الرجل صاحب القائد السيارة فلما أستطيع ذهبت من جانب الذي بجانب السائق من عند المرأة، فتحت الباب. أول ما خرج الرجل سبحان الله، الرجل وكأن من صعوبة أو شناعة الحادث سبحان الله العظيم، لكنه مدرك ويعرف. لكن المرأة سبحان الله لا تتحرك، متكسرة تماما، حتى أن سبحان الله يتحرك منها أي طرف. أنزلناها حتى نزلت الأرض، فتجمعت الناس وتجمهروا حتى أتى إلي من أشرف على الحادث من الأمن، فقال همس لي بأذني قال يا شيخ ابقى أنت لعلك تلقن هذه المرأة الشهادة فيظهر لي أنها ستموت. فوقفت عند رأسها وهي تصيح وقلت أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. فبدأت تتشهد معي حتى أنها قالت أفضل مما قلت، قالت أشهد أن لا إله إلا الله أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. فتركت على حالها. فلما قالت هذا الكلام فكان سبحان من حالها أنها متكسرة، ولم أعرف هل هذه المرأة هل هي بيضاء أو سوداء من سبحان ذلك الستر الذي يعلو هذه المرأة، ذلك الحجاب الكامل، والله ليس برقع وليس نقاب بل إنه غطاء كامل سبحان ذلك الوجه. فسبحان الله، وتلك القفازات والشرابات وتلك العباءة الساترة سبحان الله، حتى أني حاولت، كانت المرأة يعلم الله أن هناك إصابة في صدرها، فكانت تتنفس بصعوبة، وكانت سبحان الله إذا تنفست سحبت هذا الغطاء الذي على وجهها بقوة فشفطت حتى أنها لا تستطيع تتنفس. فهممت أني أخلع هذا الغطاء حتى يخرج الفم لكي تتنفس، فرفعته قليلا وكانت يده اليمنى سليمة، فأنزلت هذا الغطاء. رفعته المرة الأخرى فأنزلت هذا الغطاء حتى أنها أمسكت. ما قلت لها حق النفس؟ الآن لم أتكلم معها. فأمسكت بهذا الغطاء على رقبتها مع باءتها وجودت به، حتى أني هممت المرة الأخرى قلت لعلي أقنعها، قلت يا أختي الآن أنت في حال صحبة وأنت تريدين النفس، وكان وقتها رطوبة، الإنسان معافى يصعب عليه يتنفس، ما بالك وإنسان مصاب. فقلت لعلك الآن تحتاجين الهواء تتنفسين، أن لا نكشف الوجه كاملا، أخرجي الفم. فقالت لا تكشف وجهي، لا تكشف وجهي، اتركني لعلي أموت وأنا ساتر وجهي، لعلي يقابل الله عز وجل على ذلك الستر. والله لم أكشف وجهي منذ نعومة أظفاري، فلم أكشف وجهي، أرجو أنك تتركني في حالي واستر علي الله يستر عليك. في هذا اللفظ قالت استر علي الله يستر عليك. فتركت على حاله لما أصرت. فسبحان الله، هذه رسالة إلى كل من سبحان الله أهمل الحجاب أو ترك الحجاب. هناك أخيتي بحجابها يا إخوتي، وأرى هناك أخيتي بحجابها يا إخوتي، قولي لهم يا درتي أبغي رضا الرحمن، إن الحجاب بشرعنا عتق من النيران. يا أختنا أنت العفيفة والمصونة بالحجاب،